واذا اريد اجيبكم ترى اجيبكم واحد واحد. هذه البيجات والحكي الزايد والتكهن واخلي الشعب كليته يحكي عليك، هذه مو حلوة، مو حلوة بحق ابن هالبلد. محمد الأمير يحسم الجدل: ما عندي علاقة بانفصال شهد الشمري، والقانون راح ياخذ حقي. بنهاية هذا اليوم أتمنى لكم باكر إن شاء الله يوم سعيد وحلو، وكل الخير يجيكم وتنولوه. أما فيما يخص البيجات، خفوا علينا شوية، الحكي هواي، وإذا أريد أجيبكم ترى أجيبكم واحد واحد. هذه البيجات والحكي الزايد والتكهن وأخلي الشعب كليته يحكي عليك، هذه مو حلوة، مو حلوة بحق ابن هالبلد. سويتوها مرة بس لا تعيدوها، لأنه هذا الشيء مو صحيح، وهذا الحكي اللي تحجوه مو صحيح، وهاي الإشاعات اللي تحجوها كلها مو صحيحة. فلهذا خليكم تنشرون الشيء الصح وتنشرون الصورة الصحيحة لكل شخص، لأنه مو حلوة أنه أنتم مجرد تجيبون وتحطون بس في سبيل الترند، هذا مو صحيح. وإن شاء الله الخير للجميع. الثانية اللي أني يعني مدى أشوفها، مدى أشوفكم يعني تنشرون هذه الإنجازات، هذه المحافل. بالله عفنا من المحافل، الأعمال اللي نسويها، مساعدة العالم اللي نساعدها من قلب ورب، شو ما أشوفكم تنشروها، ما أشوف القنوات تنشرها. ليش إنه دائما تنشرون الشغلات السوداء المو صحيحة كلها في سبيل الترند؟ يعني هيك الترند حيموتكم، ترى ما يسوى، ما تسوى والله، ما تسوى، ولا يسوى الموضوع، ولا يسوى الترند والمشاهدات. ترى كلها مشاهدة يوم، يوم واحد تصعد مشاهدات ال trend ال page مالتك وراها تروح. اجتهد، اتعب على نفسك، اتعب على الشيء اللي تقدمه، روح ساعد العالم، صير يا اخي، صير مثل العالم الصايره، صير حتى قلد العالم، قلد الناس الناجحة. لو شخص لما ما يعرف يقلدك يحكي عليك، لو هسه الموضة الجديدة يكتب حكي عليك حتى يأجج العالم، ده تكتب عليك حكي مو حلو، ومو كل الناس تعرفك، اكو فئة كبيرة يجوز هسه يشوفوك، هذا الشيء مو صحيح. فإن شاء الله، إن شاء الله تتعدل الأمور وما يصح إلا الصحيح.